السلامة البنات، صحة فطوركم، واش راكم؟ صحة شربتكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم البنات وصفه تاع سحور ليلة النص. bien sûr دائما كل ليلة النص انا ندير السفايه البنات بالزبيب والمكسرات. تبعوني البنات، اللي ماشي موالفه ديرها بالتفاصيل اللي درتهم انا وتنجح لكم pour la première fois. Bon البنات، السفه bien sûr نجيبو طعام يكون رقيق شويه، واذا ما عندكش رقيق معليش ديريها بال moyen عادي، normal ما يصرالك والو، يعني normal تنجح لك. Bon انا جبت قيس كيله هكا تاع طعام كيما راكم تشوفوا، كيله صغيرة يعني ما كيلش كيله كبيره. غسلتها بالماء، خليتها البنات هكذا ينشف، bien sûr عصرته شويه، خليته ينشف ومن بعد درت له شوية تاع ملح كيما راكم تشوفوا وشوية تاع زيت. تبعوني هكا ونحلو الطعام ديالنا. Bien sûr نديرو السفه كيما اللي يحطوها في العراس، الله الله والبنه، واش نحكي لكم، البنه تحكمكم الدوخه directe، الدوخه تحكمكم. انا كنت درتها 12 ونص تاع الليل. نوضوا يا الفحلات يا الشطرات، ديروا السفه الله الله وكويس البن وقبلي الزوج ديالك وقصراك تجيب قصراك صح نجيب قصرا. Bon البنات، درتو يفور الفوره الاولى، كي فار الفوره الاولى نحيتو البنات كيما راكم تشوفوا. هاي ليك جبت كيله تاع الحليب، شوفوا مليح واش راني حندير. جبت كيله تاع الحليب، درت نص كيله تاع الحليب، رشيتو بنص كيله تاع الحليب. هاي ليك شوفوا نبداو نحلو فيه هكذايا كيما راكم تشوفوا. قلت لكم يجيكم بطعم moyen تانية، هو كاين طعام الرقيق كامل تاع السفه، واذا ما عندكش دير طعام moyen normal يجي به ويجي تاني بنينه وعادي normal. انا درت نص كيله هكاك تاع الحليب، كيله كيلت لي كيلت بها طعام، كيلت بها هذاك الماء اللي غسلت به، وزدت كيلت كيله تاع الحليب. جبت مغرفه تاع الزبدة، شوفوا درتها هكذا مع الاول كيما راكم تشوفوا. هاي لك دهنتو هكذا كامل بها وخليته يشرب شوية كيما راكم تشوفوا، خليته هكذا يشرب شوية. كي نشف لي البنات شوفوا كيما خليته ينشف شوية، ومن بعد عاودت وليت ليه زدت حليته كيما راكم تشوفوا، ما تعجن لي ما والو. هاي لك نزيد نديرو يفور pour la deuxième fois، ها هيك نفوروه كامل pour la deuxième fois. ومن بعد كي فورنا البنات نعاودو نجيبوه، نعاود هذيك النص كيله تاع الحليب اللي قعدت لي نزيد نكمل نرش بها الطعام تاعي. ها هيك شوفوا الصورة تتكلم. هاي ليك هنا كان الفار يخرج لي، زدت كملت هذيك النص كيله تاع الحليب درتها كامل هكذا من الفوق، معناتها رشيناه غير بالحليب، الماء كامل ما نسيناه، ما رشيناه بالماء، رشيناه غير بالحليب البنات. شوفوا كي نرشوه نخلوه تاني يزيد يشرب حتى يزيد ينشف لنا شوية. Après نعاود نديرو الفور pour la troisième fois كيما راكم تشوفوا. عارفوا بك كيفاش تتعاملوا مع الطعام ديالكم ما يتعجن ما. جبت الزبيب انا غسلته، ها هيك غسلته حطيته وبديت نفور في الطعام ديالي pour la troisième fois، يعني رشيته ومن بعد خليته نشف شوية ومن بعد زدت فورته la troisième fois. هاي لك تجي السفه بنينه، تجي تذوب في الفم، يعني تزلق وحدها ستروني. هايليك بعد ما فار انا درت هذاك ال papier اللي اسمه papier film البنات باش يفور لي تمتم. هايليك حكمت الزبدة، نتوما اللي عندكم زبدة حره ديروا زبدة حره. جبت كمية تاع الجوز، خليط بين الجوز ولوز مكون محمص ومرحي، ديروه هكذا في الطعام ديالكم، خلطوا كلش وجيبوا مغرفه تاع الزبدة ديروها معاهم كيما راكم تشوفوا. ها هيك قلت لكم اللي عندكم زبدة حره de préférence. باش يجي يعني بنين. اذا ما عندكمش ما ديروهاش، كيما انا ما كانش عندي الحرة يعني درت normal. ومن بعد حطيته في تبسي تاع العشاوات هكذا، درت شوية عسل هكذا، عسل الحر هدايا اللي درتو، حطيت هكذا شوية تاع الجوز، بديت نديكوري في تبسي تاعي. هاي ليك شوفوا التزيين يبقى اختياري، de préférence يعني تزينوه بالجوز، كمية صغيرة هكذا تاع الجوز نزينو تبسي تاعنا. ليلة النص يعني تمتم وجاز رمضان وجات ليلة النص، ان شاء الله ربي يتقبل منا، ان شاء الله نحافظوا على التقاليد تاعنا، نحافظوا على الوصفات تاعنا، نحافظوا على عاداتنا، على لباسنا، ما نسمحوش في هاد الاشياء اللي لازم نعلموا ولادنا عليهم باش يتعلموهم. يعني ça fait plaisir وليدك تحطي له طابله تاع ليلة النص، تقولي له اليوم ليلة النص. حنا بكري كانوا يصوموا الدراري، كانوا يصوموهم في ليلة النص، ليلة النص ليلة 27 الدراري كامل يصوموا هكذايا، ويديروا لهم الشربات الله الله، ويديروا لهم خويتم داخل الشربة تاع الفضة تاع جدو ولا، والولد يفرحوا به. Ça fait grand plaisir هاد التقاليد حنا نفرحوا بهم bien sûr، اللي خلاوهم لنا bien sûr جدودنا. حكمت شوية تاع pistache، شوية تاع جوز هكا، وبديت نديكوري هكذا تبسي تاعي كيما راكم تشوفوا يا البنات، التزيين الخفيف هكذايا. وهذا هو، وحطيت العسل هكذا من الفوق، وصدقوني جا واحد الطعام والله العظيم غير شهيتكم في الجنة، يعني جا يزلق وحده بنين هايل. كنت حضرته vite vite، ما كنتش حنديرو sincèrement، كنت زعما عييت شوية اليوم ما نكذبش على ربي، ومن بعد قلت لا غير نوض 12 تاع الليل نوض نديرو en même temps نتسحروا به كيما كل عام مالفا ندير هكايا. نوض درتو، يعني درت كمية صغيرة ماشي كبيرة، وحطيته هكذا للعائلة تاعي، قدمته لهم مع اللبن bien sûr. شهيتكم في الجنة ان شاء الله، ان شاء الله تجربوه وتبعتوا لي في les commentaires. كانت بزاف les commentaires يقولوا لي ساره ديري لنا السفه، ديري لنا السفه، ديري لنا، راني درتها لكم اليوم. السفه اللي ولات حاضره بكثرة في الاعراس الجزائرية. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الوصفة تاع نهار اليوم، تسيوها. نشكر كامل المتابعات تاعي جدد اللي دخلوا القناة، نقول لهم مرحبا بكم في قناتي المتواضعة ساره البهجة. نقول لكم ان شاء الله نكون خفيفة عليكم بوصفاتي بكلامي، ان شاء الله يكون كلامي طيب عليكم ان شاء الله. نحبكم في الله، صدقوني نحبكم في الله. كاين ناس ما نعرفهاش mais نحبها في الله. لو فات كاين بنساء يبعثوا لي في الانستغرام والله العظيم غير كي بداو يبعثوا لي بداو يقولوا لي نحبوك ساره وكملي ورانا معاك ونسي وصفاتك، ما تعرفيهمش même pas. Des fois الدمعة طيح لي، نقول الحمد لله. يسقسوا عليا، يسقسوا على وليدي، يقولوا لي des fois ما يشوفونيش هكذا ما بنتش، يقولوا لي وين راكي، نقول لكم جزاك الله طيبا ان شاء الله، يعطيكم الصحة، الله يكثر عشرتنا، الله يدومها ان شاء الله، الله يكثر محبتنا مع بعض. الحمد لله اللي كانت قناة كيما هاد القناة جمعتني في الخير مع ناس اللي يحبوني. حتى الناس اللي ما تحبنيش نقولها نحبكم في الله ولا بعدوني في الله. اخطوني بعدوني، هذا ما كان. هذه هي البنات، كنت دخلت لكم مغرفه، شهيتكم في الجنة. بعثوا لي les commentaires، j'aime j'aime j'aime، وبارطاجيو الوصفة. شكرا.